قائده التي ألقاها عليكم في الحلقات السابقة، واليوم يعدنا بقصيدة جديدة. أدعو الشاعر أحمد عبد اليمة فليتفضل. الشاعر أحمد عبد اليمة الناصري كانت مشاركته في المسابقة بقصيدة حملت عنوان الراية أهلته للانتقال إلى المرحلة ما قبل النهائية، واقترحت عليه اللجنة المختصة قصيدة عن الصحابي الجليل عابس الشاكري. بداية أشكر قناة بلادي الفضائية على إتاحتها لهذه الفرصة الجميلة والسابقة المهمة في تقييم القصيدة الحسينية. تأهلت يعني من خلال القصيدتين اللي قرأتهم بالمرحلة الأولى إلى المرحلة الثانية، وطلب من عندنا أن نكتب على موضوع محدد لكل شاعر، فالحمد لله يعني تأهلنا وإلى المرحلة الأخيرة بعد أن استطعنا أن نكتب في الموضوع المطلوب منا بصورة يعني الحمد لله يعني قيمتها لجنة التحكيم. وإن شاء الله يعني أدعو من الله سبحانه وتعالى أن يوفق الكادر المسؤول على هذه المسابقة إلى ما هو خير وأفضل في السنوات القادمة إن شاء الله تعالى. أساتذة الأعزاء، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. عظم الله لك الأجر يا أحمد. ما الذي هيأت للحلقة اليوم من قصيدة؟ الحسين موضوع وبحر واسع يعني بالتأكيد نعم. والكثير من الشعراء صدحت حناجرهم بهذا الموضوع، ولا أعتقد أن أحدا أتم وأكمل المعنى، بل هو معنى مفتوح، ولكن ما علينا إلا أن نطرق الأبواب ونحاول لنجد ضالتنا لعلنا. فطرقت باب الزهراء عليه السلام في علاقتها مع الحسين وزينب. خير ما طرقت. يعني من أصعب حينما كلفتك اللجنة بموضوع محدد، أم أنت تشعر بحرية وأكثر راحة؟ الموضوع المحدد يعني كما يقول أخوة الشعراء هو موضوع جميل، يعني يحدد لك البداية في شيء معين. يعني أنت قد إذا كنت مفتوحا لك الطريقة والموضوع قد تتشعب لديك الأفكار بالتأكيد، وبالتالي وفي وقت قصير قد لا تجد ضالتك. فأدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا، ولكن هي خدمة الحسين هي أعلى شيء. بورك نستمع إلى قصيدتك واللجنة تستمع إليها. أبت القصيدة ألا تكتب إلا وللزهراء ذكر فيها. راح أكتب من الطف واذكر الزهراء، عذر من الإمام الشفة مقطوعة، كفل زينب الحرة وقطع الشفين، إذا يكفل الزهرة يقطع الضلوع. راح أكتب من الطف واذكر الزهراء، عذر من الإمام الشفة مقطوعة، كفل زينب الحرة وقطع الشفين، إذا يكفل الزهرة يقطع ضلوعه. على صدر البتول حسين لما انطاح، داست علمنية وفتحت يديه، ومن قد ما صدرها احتضن جسم حسين، صرخ جبريل حيدر فدوة صفيه. هاي السمر ارتعدت، هو الصوب القاع، افصلهم علي لا تطبق عليه. ارتقى صدر امه يبكي اهتزت الاملاك، ارتقى صدر امه يبكي اهتزت الاملاك، وبسابع ثمن كتبت ماسيه، رقبته بحضن امه ارتجف منها الموت، استوت فاطمه من شمر حجبيه. رقبته بحضن امه ارتجف منها الموت، استوت فاطمه من شمر حجبيه. هذا الصوت وصت زينب الحوراء، عند وصيه ليش بنيته وصيه،
إذا شفت الحسين وحيد بالميدان شبقي من رقبته وحيل شميه. تدري النجم يهوي يطيح من سماه ودرت عباس قبل يطيح أدريه. ودرت زينب سبية وعينها على حسين وصلتها برقبة حسين شبقيه. زينب جاوبت والدمع دمي يسيل. صدت له بحزن وحسين صديه. وثيقة تضحية عقدوها والزهراء شهدت على الوثيقة وختمت عليه. قلم سوى الضلحة وكتبت الميثاق كتبت روحها بس ما درت فيه. وثيقة تضحية عقدوها والزهراء شهدت على الوثيقة وختمت عليه. قلم سوى الضلحة وكتبت الميثاق كتبت روحها بس ما درت بيه. حسين اليوم عاشر أجل التوقيع والتوقيع كان الزهرة مرضيه. وقف دون المخيم 1000 ضده تحشمت بس خبط صافيه. إمام وابن إمام وقائد الإسلام ايش تتوقع حسين الدنيا يشريه؟ إمام وابن إمام وقائد الإسلام ايش تتوقع حسين الدنيا يشريه؟ ونعم توقيع زينب حزن درب الشام لأن وافة حسين يزيد تابيه. وسمع عباس بالطف تضحية والحسين. سمع عباس بالطف تضحية والحسين بصم بجكوف ذي كمل معنا.